ودرسنا لهذا اليوم أعزائي عدة طرق لتوصيل القلاب. وعندما نربط ريلي القلاب أعزائي نحتاج إلى كرت يتحكم بهذا الريلي، وسوف نستخدم في شرحنا لهذا اليوم هذا الكرت. هذا الكرت الذي أمامكم أعزائي هو كرت حماية السبلت، وريلي هذا الكرت أعزائي يكون بهذا الوضع عندما تكون الفولتية أقل من 170، ويكون كذلك بهذا الوضع عندما تكون الفولتية أكبر من 250. وأعزائي يكون البلاتين متصل بالنورمالي أوبن عندما تكون الفولتية أكبر من 170 وأصغر من 250. أعزائي، ولكي نربط هذا الكرت لكي يتحكم بالريلي القلاب يجب أن يحور لكي يمرر أقل فولتية يرفع منها المنظم. وفي درسنا هذا المنظم يرفع من 130، لذلك يجب أن يمرر الفولتية من 130 وليس من 170. تتذكرون في الدرس الماضي عندما حددنا 235 ثم يعمل القلاب، فلهذا يجب أن يتحكم هذا الكرت بهذه الفولتية. وأعزائي، هناك عدة طرق لتحوير هذا الكرت، وطرق بسيطة أيضا سوف أشرحها لكم جميعا. إن لم يكن بهذا الدرس سيكون الشرح في الدرس القادم. شرحنا لهذا اليوم وكأنما لدينا كارت محور كامل، وسأكتب الفولتية هنا مع الكرت عندما أشرح. وأي كرت أكتبه لكم سوف أشرح لكم طريقة تحوير كرت السبلت ليكون مماثل لما أشرحه لكم. والشكر الجزيل لأحد الأخوة الأخ حيدر علي، حيث إنه زودني بمعلومات قيمة جدا لتحوير هذا الكرت. والآن أعزائي، وقبل ربط هذا الكرت والريلي يجب أن نتعلم كيفية ربط هذا المنظم على فازين. كل هذه التوصيلات سوف تبقى على ما هي عليه، ثم أضع أحد الفازات هنا بدل البارد والأسميه RN كابيتال. أعزائي، هذا يعتبر بارد أثناء الربط. كيف؟ إذا أردت أن أربط مثلا سبلت أو غرفة بأكملها أو منزل بأكمله، فأفصل البارد نهائيا الآتي من الشبكة وأضع بدله هذا الفاز أعتبره بارد، وأربط معه بداية اللفات الذي أعطيته الرقم 0 وقررت أن يكون هو البارد المنظم. لذلك سوف يكون تجهيز المنزل أو تجهيز السبلت أو تجهيز غرفة من الدار من هنا، هذا يعتبر بارد وهذا يعتبر حار. أعزائي، هكذا يكون ربط المنظم الذي يغذى بفازان. اعتبر هذا بارد فقط مع فاز خروج المنظم. أعزائي، في هذا الكرت الذي جهزناه وسوف أنشر الفيديو إن شاء الله، أقل فولت يمرره 90 فولت لا يمكن تغييره، وأعلى فولت يمرره 250 فولت يمكن أن أغيره من خلال مقاومة كما سوف تشاهدون لاحقا إن شاء الله. أعزائي، نتكلم عن ربط هذا الريلي الذي يتحكم به هذا الكارت. RN سوف يدخل من هنا. أعزائي، من 90 إلى 235 سوف يلقط هذا الريلي ليكون النورمالي أوبن. وإني من 90 إلى 235 أحتاج إلى أن تكون رافعة، لذلك أذهب بهذا الخط إلى هنا RN. أعزائي، إذا كانت أقل من 90 أو أكثر من 230 فإن هذا البلاتين سوف يكون هنا النورمالي كلود، لذلك أخذ منه خط وأصله إلى هنا إلى نهاية الملفات إلى السلك رقم 6، وقد رقمنا الأسلاك في الدرس الماضي. أعزائي، من مميزات هذا الربط إنه سهل جدا، ومن عيوب هذا الربط إنه في الفولتية التي هي أقل من 90 فولت سوف يكون المنظم خافض، وسوف تخرج لي فولتية قليلة جدا، يعني تقريبا 40 أو 30 فولت، ولا مشكلة في الرافع، ولكني أفكر في الأجهزة المرتبطة بالرافع.
ولذلك حل هذه المشكلة أن أضع جهاز حماية على الخروج فأحمي بها الأجهزة المتصلة على هذا المنظم، وبذلك أكون قد قمت بحل هذه المشكلة. أعزائي، ومن عيوب هذه الطريقة أن هذه الطريقة غير مجدية إلا في منظمات الفولتية ذو القدرة المنخفضة. يعني هذه الطريقة لا تعمل لدي في هذا المنظم الذي قدرته 7700 فولت أمبير، لأن 7700 فولت أمبير تقسيم 130 أقل فولتية يستقبلها المنظم تكون أمبيرية الدخول 59 أمبير، والريلي هذا 40 أمبير. يوجد كرت يشبه هذا الكرت تماما في الأسواق والريلي 60، وأيضا لا أستطيع أن أضعه في هذا المنظم لأن الفرق في التيار أمبير واحد، ويجب أن أضع ريلي أكبر من هذا بقليل. لذلك هذه الطريقة تعمل بصورة جيدة في منظمات الفولتية ذات القدرة المنخفضة، أو في منظمات الفولتية التي أمبير دخولها 25 أمبير في حالة هذا الريلي، و40 أمبير في حالة الريلي أكبر 60 أمبير. أعزائي، بقي لدينا تغذية هذا الكرت. من أين أغذيه؟ أغذي هذا الكرت من ال على الحار للكرت، ومن هذا ال مكان البارد. لا تستغربوا أعزائي، فإني قد أخذت بنظر الاعتبار أن يدخل إلى هذا الكرت فولتية مقدارها 400 فولت، وسوف تشاهدون هذا أثناء الفيديو العملي لهذا الكرت. ولكي يعمل الريلي القلاب على كل منظمات الفولتية مهما كانت قدرتها ومهما كان أمبير الدخول أيضا، فيجب أن نذهب إلى الطريقة الثانية. والطريقة الثانية إضافة هذا الريلي، ولا أقصد هذا الريلي بالذات طبعا، هناك ريليات كثيرة وأنواع متعددة في الأسواق. وأما أن أختار ريلي فولتية الملف 24 أو أختار ريلي فولتية الملف 220 فولت، ونأتي إلى المخطط. أعزائي، سواء كان ملف تغذية الكرت 220 أو 24، فإن ال سوف يدخل إلى هنا، وكما في هذا الريلي من النورمالي أوبن إلى ال يذهب هنا من النورمالي أوبن إلى ال وكذلك هنا من النورمالي كلوز إلى الرقم 6. لم نغير كثيرا في المخطط. أعزائي، هناك حالتين. الحالة الأولى أن يكون ملف الريلي 220 فولت. بهذه الحالة سوف أغذي البارد من هنا من ال أما الحار للملف فإنه يغذى إلى هنا ومن النورمالي أوبن إلى الحار، ويبقى الكرت كما هو عليه، يغذى البارد من هنا والحار من هنا. تغذية هذا الكرت أعزائي عندما تكون الفولتية من 90 إلى 235، فإن البلاتين سوف يذهب هنا ليشتغل هذا الكويل، والبلاتين يذهب إلى هنا وتعمل على إنها رافعة، وكويل الملف ضمن حدود الفولتية. وهنا يجب أن نختار ريلي ذو نوعية جيدة يعمل على الفولتيات المنخفضة. أما إذا كانت أكثر من 235 270 400، فإن الريلي سوف يطفأ ويذهب البلاتين إلى النورمالي كلوز، وسوف يطفأ هذا أيضا ويذهب البلاتين إلى النورمالي كلوز، وتعمل على إنها خافضة، وهذا في حالة إن الكويل 220 فولت. أعزائي، أما إذا كان الكويل 24 فولت وأنت مخير، فيمكن أن أضيف هنا 27 لفة، وأضيف أيضا قنطرة، وأغذي القنطرة من الكويل، ثم أغذي كويل الريلي بال24 كما سوف تشاهدون. أعزائي، البارد للكويل سوف يذهب للبارد للقنطرة، أما الموجب للكويل فإنه سوف يأخذ الإشارة من هذا المكان. انتبه عزيزي إلى الموجب، يدخل هنا
وعندما تكون الفولتية بين 90 و 235 إنه سوف يرقط، وإن هذا الريلي سوف يصله الحار وسوف يرقط أيضا، وتعمل على إنها رافع. أما إذا كانت الفولتية أكبر من 235 فإن البلاتين سوف يبقى هنا ويطفأ هذا الريلي ليدخل الحار من هنا وتكون خافضة. وأعزائي لحد الآن لدينا 3 طرق، وإن الوقت لا يكفي لشرح الطرق الباقية، ولكن لا ننسى أعزائي أنه في ال3 طرق إن المنظم سوف يعمل خافض في الفولتية التي هي أقل من 90 فولت. لذلك يجب وضع هنا جهاز حماية بأمبيرية خروج المنظم. وإلى هنا نأتي إلى نهاية درسنا لهذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله.